الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نكمل محاضرات أو سلسلة محاضرات البيدياتريك مرحلة خامسة كلية الطب جامعة العميد، وهذه المحاضرة تحكين طبعا عن الريسبيراتوري سيستم بعنوان السترايدر. زين، راح ناخذها طبعا محاضرتين، نشوف احنا احتمال فيديو هذا راح نسويها فيديو واحد أو فيديوين حسب الوقت مالتها. زين، السترايدر اللي نعرفه احنا اللي هو فد ساوند يطلع خلال يعني ريسبيراتوري ساوند، يعني بسبب بارشل اوبستراكتد خلينا نقول لارنكس او تراكيا او ابيجلوتس، وهسه راح نعرف التعريف بالتفاصيل. زين، هنا راح نعرفه بالمحاضرة اللي هو الاناتومي اوف ابر ريسبيراتوري تراكت، الديفينيشن عن السترايدر، الاتيولوجي مالت الاكيوت والكرونيك سترايدرز عندنا. زين، طبعا اكو فترة تفصل بين الاكيوت والكرونيك. زين، الجريدز مالت السترايدر، وهذا فد شيء كلش مهم كلش مهم. زين، واكو فد انواع فد ديزيزز بسببها يصير سترايدر وابر ريسبيراتوري تراكت خلينا نقول انفكشنز وغيرها، مثلا acute viral laryngitis، spasmodic laryngitis، والكروب اللي هي اللارينجوتراكيال برونكايتس، والابيجلوتايتس، وبكتيريال تراكيايتس. هذا اللي راح نحكي عنه بهذا الفيديو او بهاي المحاضرة. زين، الاناتومي اوف ابر ريسبيراتوري تراكت، ريكورد كارتلج هو فد ان سيركلز، فد حلقة او فد كارتلج حلقي. زين، بالايرواي موجود تحت الثايرويد كارتلج تحديدا. عندنا الفوكال كورد تحتها، وتحديدا موجود ال C6 vertebral level، اكو فد narrowest portion مباشرة تحت الفوكال كورد. يعني هسه الفوكال كورد هاي تحتها مباشرة، هاي المنطقة تعتبر فد narrowest يعني area موجودة بالأبر ريسبيراتوري أو upper airway passage. زين، يعني حكينا مو فد شيء هالقد مطلوب. زين، السترايدر كتعريف هو harsh high pitched respiratory sound produced by turbulent airflow through upper respiratory tract passage. ليش صار هذا الهارش الهاي بيتشد ريسبيراتوري ساوند؟ بسبب بارشل اوبستراكشن بالريجن اوف ذا لارنكس او تراكي. يا اما تراكي صاير بيها بارشل اوبستراكشن اللي هي هاي، او يعني اللارنكس هنا مثلا الابيجلوتس وغيرها، او مثلا الفوكال كورس. زين، it is usually inspiratory، يعني وغالبا هذا السترايدر يمتى يظهر هذا الهاي بيتش ساوند؟ يظهر خلال الانسبيريشن، بس ممكن ايضا يكون باي فيز، يعني خلال الانسبيريشن يطلع سترايدر وخلال الاكسبيريشن. زين، هو ساين مالت طبعا وجود السترايدر هو معناه اكو فد ابر ريسبيراتوري تراكت اوبستراكشن، يعني وين؟ على مستوى التراكيا واللارنكس. زين، بعد شنو اني اكيوت انفلاماتوري ريسبونس بالابر ريسبيراتوري تراكت ممكن تؤدي الى هذا الابر ايرو اوبستراكشن، تؤدي الى سترايدر، واذا توتال اوبستراكشن ممكن تؤدي الى سيانوسيس وديث. زين، الاتيولوجي اوف اكيوت سترايدر، عندنا احنا اكيوت سترايدر وكرونيك سترايدر. الاكيوت سترايدر اللي هو يكون الديوريشن مالته اقل من اسبوع. اكو انفكشيوس كوزز، واكو عندنا فد كوزز ثانيه على الانفكشيوس كوزز اللي هم اكيوت فايرال لارنجايتس اللي راح نحكي عليهم بهاي المحاضره، الكروب اللي هو لارنجوتراكيال برونكايتس، الاكيوت بكتيريال تراكيايتس، واكيوت بكتيريال ابيجلوتايتس. زين، اذر كوزز مثلا سبازموديك لارنجايتس ايضا راح نحكي عليها هنا، لارنجيال فورن بودي، لارنجوسبازم، لارنجيال اديما، ولارنجيال كومبريشن. هذني ما راح نحكي عليهم، بس هذا سبازموديك لارنجايتس بالاضافه للي فوقها. زين، بالنسبه للكرونيك سترايدر اللي هو اكثر من اسبوع، هنا الكوزت مالته يكون كونجنتال او اكوايرد. الكونجنتال عندنا فد حاله اخذناها باليانتي اللي يسمى لارينجوماليجيا، وهي most common cause of congenital chronic stridor. لارينجوماليجيا انه استغفر الله، اللي الابيجلوتس هو شكله هي كان ليف لايك، يعني ما اعرف الرسم، يعني فد ليف لايك ستراكشر. زين، المهم ليف لايك ستراكشر هذا راح يصير هو ماليشيا وهن، يعني فد شيء ضعيف راح يصير. هذا الابيجلوتس راح يصير ضعيف، وراح راح يصير شكله هي اوميجا شيب. زين، اوميجا شيب بحيث مسوي فد شويه اوبستراكشن وما يفتح بسهوله. زين، وما فاتح يعني مثلا بشكل مثالي، فمسوي له شويه اوبستراكشن فوق باللارنكس، وبالتالي راح يؤدينا الى شنو؟ الى chronic stridor. زين، فاللارينجوماليجيا هي most common cause of congenital chronic stridor. زين، تراكيوماليجيا، لارنجال ويب، لارنجال تيومرز او سيست، هاي كلها شغلات ممكن تضغط او تصغر لنا الباسج مالت الايرواي وتسوي لنا سترايدر ولارنجال كومبريشن، يعني اللارنكس مضغوطه من برا. زين، ممكن اكو فد شيء ضاغطها ومضيق المجرى مالت الهواء ويسوي لنا سترايدر
كرونيك. الاكوارد كرونيك سترايدر مثلا لارنجال ستينوسيس او تيومرز او باراليسيس، وتريكال ستينوسيس ولارنجال كومبريشن ايضا فشي يضغط على اللارنكس. زين كلينيكال جريدز اوف ذا سترايدر هاي كلش مهمه كام سكيوات تجي وكلينيكال حتى بالاوسكيات 5 سنة خلصت، وحتى بالساسة وبأي مكان كلش مهمة هاي الجريس اوف سترايدر، لأن على أساسها أنا ممكن أحدد هذا الجريد ايش قد وش يحتاج هذا الطفل. زين الجريد 1 هو يعتبرون اكزيرشنال سترايدر، يعني بالريست ماكو سترايدر، بس من يبكي من يتحرك الطفل شوية راح يطلع عنده السترايدر اللي هو هذا نو ات ريست، هو يسمون اكزيرشنال سترايدر. زين الجريد 2 هذا كونتينوس سترايدر حتى موجود وين حتى بالريست، وهذا اكثر شيء يعني لما يبكي او لما يتحرك شويه زين هذا شيء راح يكون يزيد اكثر وورس، مو يطلع لا وورس بالاكزيرشن وورس، بينما هو طبيعيا كونتينوسلي موجود سواء اكو ديسترس او ما اكو ديسترس زين هو موجود. زين فهسه هذا سترايدر الجريد 2 هو يكون سترايدر از بريزنت بالريست بس ماكو ريسبيراتوري ديسترس بعد ما وصل هالطفل، وهذا يصير لما يكون الطفل بحاله اكزيرشن بحاله كراين راح يزيد اكثر، بينما بالجريد 1 لا هذا اكزيرشنال اللي هو بس من يبكي يلا يطلع، بينما بالجريد 2 لا هو اصلا موجود بس من يبكي يزيد اكثر. زين والانفات اللي عمرهم اقل من سنه ولما يبكون يطلع عندهم سترايدر هذول يحتاجون هوسبيتاليزيشن. زين الجريد 3 اللي هي سترايدر وذ ريتراكشنز، هنا يحتاج يعني هو من قد ما مختنق زين جاي يستخدم عضلاته الاكسسوري ماسلز يعني للريسبيريشن، مثلا سوبرا ستيرنال ماسلز او مثلا سوبرا كلافيكولار ماسلز جاي يصير ريتراكشن. زين فهذا الريتراكشن معناها اكو فد سيفير ريسبيراتوري ديسترس عنده، فد يعني فد صعوبه كلش قويه باخذ النفس بالريسبيريشن. زين فهذا الشيء يكون يسمى او يظهر به هذا السترايدر يسمونه سترايدر جريد 3 سترايدر اللي هو سترايدر وذ ريتراكشن، هذا يكون continuous و combined with suprasternal and supraclavicular retractions، والبيشنت راح يشوفه anxious irritable و struggling for breathing، مثل ما نقول نشم الهواء من الرجل. زين والهوسبيتاليزيشن هذا انديكيتور لكل الكيسز مالت الجريد 3. فهسه الجريد 2 هذا هو كونتينوس بس من يعني من يبكي من يصير يعني بحالة اكزيرشن هنا شنو راح يزيد اكثر، واذا كان عمره اقل من سنه فيحتاج هوسبيتاليزيشن، بينما بالجريد 3 هو كونتينوس ويصير به سوبراستيرنال سوبرا كلافيكولار ريتراكشن، وهذا يحتاج شنو هوسبيتاليزيشن سواء صغير كبير اي عمر. زين كل الكيسات. الجريد 4 مال سترايدر هي اكو سيانوسيس راح يظهر هنا راح يظهر سيانوس، فالسيانوسيس يمتى يظهر بالجريد 4، وهذا موجود السترايدر وموجود التراكشنز وياها سيانوسيس مثل ما قلنا، ممكن altered consciousness، وهذا ممكن يدخله بريسبيراتوري يعني سيفير ريسبيراتوري فيلر، وهذا يحتاج urgent hospitalization ويحتاج urgent intubation endotracheal intubation. زين فهسه الانتوبيشن وين بالجريد 4، جريد 3 لا كلها انديكيشنز وحسب حالته، جريد 2 لا فقط اللي يعني جوا السنه اسوي له انديكيشن، جريد 1 لا يعني ممكن بيته وحسب الحاله مالته عن شخصه شنو وعالج. زين بس جريد 4 سيانوسيس اكو، وهنا يحتاج urgent hospitalization واندوتراكيال انتوبيشن. الاكيوت سترايدر هنا جاي يحكي بشكل خاص هو فد abrupt or acute، يعني الاونست مالته تكون والديوريشن مالته تكون اقل يعني شورت اقل من ويك، يعني صار اقل من ويك. زين هو فد كلش مور كمان ولايف ثريتنينج ذان كرونيك، هو يعني لما نكون نقيس خطورته فهو الاكيوت هو الاخطر. موست كيسز مالت السترايدر تكون فايرال او بكتيريال، واغلبها فايرال اكثر شيء. زين اللي يسمونه انفكشيوس كروب. زين واكو فد اذر كوزز للاكيوت سترايدر اللي هي حكينا قبل شوي، ممكن اكو فد فورن بادي عفوا، لذلك انا بالهيستوري لازم ااكد اكو فد مثلا كان يلعب فد لعبه صغيره ممكن خالها بحلقه او فد شيء، او مثلا هل كان ياكل احتمال غص وصار عنده سترايدر. زين وانا لازم بالهيستوري اضبط انه ماكو فد فورن بادي داخل باللارنكس، ومن بعدها انا ابدا النوبه اكمل على الهيستوري. زين انفكشيوس كوزز اوف اكيوت سترايدر عندنا طبعا acute infectious upper respiratory obstruction airway obstruction caused by ممكن فيرال قلنا وبكتيريا. ممكن الفيرال infectious اللي هم الاكثر شيء اللي هي الاشعه الكروب اللي هي لارينجوتراكيال برونكايتس، هاي تكون شويه milder. زين milder than bacterial infectious اللي هي
الابيجلوتايتس مثلا. زين الكروب اللي هي المسبب مالتها واكثر المسببات مالت الانفكشيوس كوزز اوف اكيوت سترايدر هي شنو؟ تكون بارا انفلونزا فيروس. فهسه اكثر مسبب او موست كومن كوز اوف ذا اكيوت سترايدر كانفكشيوس هو شنو؟ البارا انفلونزا فيروس. ممكن ايضا الانفلونزا فيروسز، ادينو فيروس، وريسبيراتوري سنسيشال فيروس. البكتيريال انفكشنز هاي راح تكون شويه سيفير وتكون فيفر مالتها هاي، يعني مقارنه هنا بالفيروس ممكن تكون مايلد فيفر. هنا لا، اذا كانت بكتيريا راح نشوفها تكون هاي فيفر، بس ممكن يكون اير واي اوبستراكشن يكون سيفير. وعندنا اثنين كوزاتيف بكتيريا يؤدينا الى يعني خلينا نقول سترايدر اللي هن اكيوت سترايدر اللي هن ستافيلوكوكس راح تؤدينا الى اكيوت تراكيايتس، وهيموفيلوس انفلونزا تايب بي يسوي لنا اكيوت ايبيجلوتايتس. تاف فسر يسوي لنا تراكيايتس اكيوت، وهيموفيلوس انفلونزا تايب بي فهي ايبيجلوتايتس. هيك يعني على مود الحفظ. زين اولا هسه راح نحكي عن الاكيوت سترايدر كانفكشيوس اللي هو الاكيوت فايرال لارنجايتس. هو من الانفكشيوس كوزز اوف اكيوت سترايدر. زين هو كمان فايرال انفكشن تصير مينلي ما بين يعني طفل او الاطفال اللي عمرهم جوا 3 سنوات. هسه انتبهوا راح نحكي اكثر من ديزيز او اغلب الديزيزات اللي راح نحكيهم يكون تصيب اكثر شيء اللي جوا 3 سنوات، ما عدا الابيجلوتايتس راح تكون تصيب اكثر شيء اللي اكثر من 3 سنوات اعمارهم. زين هسه الاكيوت فايرال لارنجايتس قلنا فايرال انفكشن يصير بالاطفال اللي اقل من 3 سنوات. راح البرزنتيشن مالته يبدي كمايلد فيفر راينايتس، يعني راينايتس وكروبي كوف يعني ما اقدر اوصفها، بس حاولوا تشوفون عليها فيديو. يعني فد شيء يعني فد قحه كلش مميزه. زين هاي الكروبي كوف. زين والسترايدر يبدي باليوم الثاني او باليوم يعني نهايه اليوم الاول، او مثلا خلينا نقول ورا ما تبدي الفيفر يلا يبدي السترايدر. زين ويكون مايلد تو مودريت. هذا الاكيوت الفايرال لارنجايتس غالبا يكون يعني سبسايد اوفر فيو اور سيفرال دايز، يعني فقط سبورتيف تريتمنت. زين التايب الثاني من الاكيوت لارنجايتس اللي هو يسمونه سبازموتيك او عفوا اكيوت سترايدر اللي هو سبازموتيك لارنجايتس. هاي باختصار البرزنتيشن مالته يكون طبعا هو اقل 3 سنوات يكون اكثر شيء تاثر، ويكون مور سترايدر يكون اكثر شيء بالنايت بروجريسيف وما عنده فيفر. سبازموتيك ما عنده فيفر، هذا يميزه عن الاكيوت لارنجايتس عن الاكيوت فايرال لارنجايتس. وبعد شنو ماكو ابر ريسبيراتوري تراكت سيمبتومز، يعني مثلا لاكو سنيزنج لاكو راينايتس وفيفر ماكو وبالنايت. زين وموستلي هذا الشيء يكون الرجيك، يعني بالهيستوري مالته يقول مثلا لو عنده اتوبيك، لو مثلا فد ماكل فد اكله فد مثلا سبايسي فود، وممكن انسكت بايت، ممكن ايضا فد حشره قارصته وفد شيء. فهذه بالهيستوري مالت الاسبازماتيك لارنجايتس. فيفر ماكو يعني ماكو انفكشن اصلا، بس ممكن يكون هو سترايدر اكثر شيء بالنايت. وصدن اتاك تكون تجي صدن اتاك اوف كروبي كف وياه سترايدر. والسترايدر اكثر شيء يكون وين موجود بالنايت، وما وياه upper respiratory tract symptoms اللي سنيزنج راينايتس ونو فيفر. زين وهذا غالبا ريسبونس relatively simple therapies مثلا exposure to the cold or humidified air. يعني طبعا اغلب الديزيزات اللي موجوده هنا يعني اسبابها سترايدر، اللي تسبب سترايدر هي مجرد انه فد هواء بارد زين او مكان بارد تخلي بيه الطفل بحيث يتنفس هواء بارد او humidified air، هنا راح يتحسن سترايدر مالته ويتحسن التنفس مالته. يعني ابسط اجراء يعني ممكن تسوي انت اذا ما كنت قريب على فد مكان بكادر طبيه، زين انه تخليه مكان بارد او يتنفس هواء بارد. زين حتى ممكن تفتح الثلاجه وتخليه يعني وجهه هيك على الفريز، بيطلع هذا البخار البارد مالت الثلاجه مالت الفريز. زين قلنا هسه سبازمودك شيء تكون نو فيفر، واكثر شيء بالليل واكو هيستير ما شنو مالت سبايسي فود او فد الرجيك. زين وايضا يصير قلنا ورا يوم يعني تبدي انه تقل سترايدر ويرجع باليوم الثاني الثالث يرجع مره ثانيه بس يكون مايلدر. زين النوع الثالث اللي هو بالالرجيك كوزز اوف كيو سترايدر اللي هو لارينجو تراكيو برونكايتس اللي هو الكروب. هذا فد شيء كلش مهم. زين هو فد سيريس فايرال انفكشن، يعني سبب مالته مينلي اكرز بالتشيلدرن اللي هو ايضا تحت ال3 سنوات with يعني a peak in a fall or early winter. فول هو على اساس الخريف اول مره اعرفه. زين المهم فهو شتاء يعني بدايه الشتاء بنهايه الخريف هيك. هذا هو شنو اكثر شيء اللي هو البيك مالت الكروب. زين المسبب مالت الكروب اللي لارينجو تراكيو برونكايتس هو البارا انفلونزا فيروس 1 والثاني والثالث. زين وايضا ممكن انفلونزا ويا الادينو وريسبيراتوري سنسيشال فيروس. يعني المختصر المفيد هنا
الكروب اللي هو اكثر شيء يصير بالوينتر، بدايات الوينتر. البارا انفلونزا فيروس الواحد الثاني والثالث هم اكثر مسببين له. الانسبيراتوري سترايدر يكون عنده، وباركينج كف، فد كف كلش قويه زين، يعني بحيث يقول لك تشبه النباح زين. وكورايزا ايضا بالبرزنتيشن مالته بالاكزامينيشن، يعني اكو فد ثيك ميوكاس يطلع من النوز مالته، وراينايتس ممكن، وانكريز هذا السترايدر وهذا الكف يزيد بالنايت، ويا فيفر mild to moderate fever وانكريز ان agitation and crying. بالاجيتيشن والكراينج القحه تزيد والسترايدر يزيد زين. هاي زياده بالليل، هو عنده فيفر، هاي زياده بالليل سترايدر تميزه عن الاكيوت لارنجايتس، يعني الاكيوت فايرال لارنجايتس، ووجود الفيفر يميزه عن السبازموتيك زين. فاذا اجى هذين الاثنيناتهم انه يزيد بالنايت ومايلد تو مودريت فيفر، فهنا تخلي ببالك، يعني من خلال الهيستوري خلي بالك انه هذا كروب زين. واكو شيء كلش دايجنوستيك له اللي اذا يعني اعطاناها بالكيس، والمفروض اللي هو الاي بي، يعني النك اسوي له اكس راي، نك اكس راي اي بي انتيرو بوستيريور نك اكس راي، راح تبين عندنا اللي هو الستيبل ساين، اللي هو المناره ساين يسمونه زين. فسر كلينيكال مانيفستيشن اللي هو مال تو مودريت فيفر، راينايتس ويا هارش كف described as barking وهورسنس وريسبيراتوري سترايدر with respiratory distress ممكن هنا يوصل زين. يومين الى 3 ايام، يعني ورا يومين يبدي شويه يقل زين، وممكن يزداد اصلا الريسبيراتوري سترايدر، يعني ورا هذني باليوم الثاني تقريبا يبدو يصير يجوا شويه مودريت تو سيفير. لذلك احنا قلنا ممكن يدخله بالريسبيراتوري ديسترس. السيمبتومز يزيد بالليل worse at night، وريكار ترجع مره ثانيه بس الانتنسيتي مالتها تقل، وريزولف كومبليتلي within a week، بس اكيد يحتاج تريتمنت زين. اجيتيشن والكراينج راح شنو يسوي له اجريفيشن الهاي السترايدر زين بالكروب زين. الفيزيكال اكزامينشن راح نشوف هارس فويس، كورايزا اللي هي ثيك ميوكس، يعني مخاط يطلع من النوز مالته، انفليمد فارنكس، ابر ريسبيراتوري تراكت اوبستراكشن بروجرس راح شويه يعني ريرلي بس هاي يصير، ويزداد الريسبيراتوري ريت اشوفه، والنيزل فليرنج زين. والتشيست اكزامينشن راح اشوف سلايتلي يعني تكبني، يعني يزداد الريسبيراتوري ريت، ويقلل اشوف انه الاير انتري يقل او قليل، وبرولونج انسبيريشن ليش؟ لان شويه سيفير سترايدر، واكسبيراتوري رونكاي ايضا زين، اللي هو هذا صوت بالاسكولتيشن اسمعه زين. هايبوكسيا وسيانوسيس والبالر يحتاجون immediate airway مانجمنت، حسب يا اما انتوبيشن يا اما ستومو، حسب الوضع مالته زين. اللابراتوري فايندكس الكروب كلينيكال دايجنوستس، طبعا انا حسب من خلال الحكي فوق انه بدايه الشتاء عفوا، عمره اقل من 3 سنوات، فد سترايدر قوي وقحه قويه وسوالف ما يعني كرايز وهيك شيء، وتزداد بالليل، واكو عنده مايلد فيفر، ومني قح او لما يبكي يزداد هذين الاعراض، فاقول انا هذا اخلي بالي انه هذا شنو كروب زين. بعد بالراديوجراف انا احتاج بعد الاير واي ستابلايزيشن، طبعا لمتى انا اسوي الاكس راي؟ بعد ما اسوي الاير واي ستابلايزيشن بعدها انا يلا شنو ادز على الاكس راي زين. وطبعا اكيد بالبدايه لازم اسوي اكسكلوجن للفورين بادي زين. انتيرو بوستيريور راديوجراف اكس راي للنك، راح قلنا شو دايجنوستس سبجلوتيك ناروينج اللي هو يسميه ستيبل ساين اللي هو المناره ساين زين، اللي هو هذا الناروينج اللي صاير هيك زين. هذه المفروضه هيك كلها بهاللون هذا بهالطوار برا ما دي هاي تصعد لفوق، يعني كلها هيك. هنا صاير هذا الناروينج اللي هو نفسيته هنا واضح اللي هو ستيبل ساين بالكروب زين. ايضا اللوكوسايتوسيس هو يكون از انكمن، ليش؟ لان هو فايرال، فاما اذا كان بكتيريا فراح تكون اكو لوكوسايتوسيس زين. بي سي ار ايضا تمام. الديفرنشال دايجنوستس لللارنجوتراكيال برونكايتس كانفكشوس كوزز، ديفرنشال كوز اللي هو ايبيجلوتايتس، بس الايبيجلوتايتس راح يكون المسبب مالته بكتيريا اللي هو اتش انفلونزا، وهاي راح تكون هاي فيفر وياها مو مايلد فيفر زين. والكروب مالته شويه والكف مالته تكون اقوى زين. هاي الابيجلوتايتس، ومسبب مالته الابيجلوتايتس هو التايب بي، والعمر مالته هنا بالابيجلوتايتس يكون اكثر، يعني بالكروب يكون غالبا او عاده اقل من 3 سنوات، بينما الابيجلوتايتس اكثر من 3 سنوات زين. بكتيريال ثريكيايتس هنا ايضا اللي يسببها الستافوريوس زين، وهي شويه مايلد زين. الفارنجيال البارافارنجيال ابسس هاي السترا بتسببها زين. نون انفكشوس كوز اوف سترايدر كديفرنشال للكروب اللي هو الفورن بودي اسبيريشن، سبوجلوتيك ستينوسيس، فاسكولار رينج، لارنجوماليشيا، هيمانجيوما، فوكال كورد باراليسيس زين. لحد هنا كل شيء حكيناه هو غالبا يجي تحت 3 سنوات زين. هاي الابيجلوتايتس فت حاله ميديكال ايمرجنس ولايف ثريتنينج للطفل، غالبا تجي
بعد 3 سنوات عمر الطفل، يعني عمره ما بين 3 إلى 7 سنوات. والمسبب مالت الإبيجلوتيتس إبي فهي تايب بي اتش انفلونزا، تايب بي اتش انفلونزا، راح يبدي كانفكشن هي هاي راح تدينا الى risk of the sudden airway obstruction. زين طبعا هي رير انه تصير عند الاميونايزد children. ليش؟ يعني قلنا احنا هنا انه يعني البقيه اللي حكينا قبل شويه عليهن غالبا يعني ما الهن immunization، ما اقدر انه امنحهن. زين بينما هاي انا اقدر امنحها، يعني الاتش انفلونزا تايب بي عندي الها فاكسين اللي هو انطيه بالشهر الثاني والرابع والسادس ويا البنتال. زين clinical manifestations of epiglottitis start abruptly، تبدي كلش abruptly، وهاي فيفر مو moderate mild to moderate، ورابدلي progressive stridor، هاي فيفر rarely with barking cough. ماكو barking cough اللي حكينا قبل شوي هناك موجود بالكروب اللي هو يوصل حد يعني يشبهوه بالنباح، هنا لا rare اللي موجوده، بس هو هاي فيفر ورابدلي progressive stridor عفوا. drooling of mouth احنا عندنا هنا الابيجلوتيتس هو التهاب اوف ابيجلوتس، راح يصير بإديمة بسبب الانفلاميشن، بحيث شنو ممكن يضيق المجرى مالت التنفس باللارنكس. زين وكذلك على الاسوفيجاس ايضا ممكن يغطي على الاسوفيجاس، وبالتالي ما راح السلايفا ما راح ينزل على الاسوفيجاس ويروح للستومك، فيبقى يتجمع الى ان يوصل لفوق للماوث ويصير درولينج اوف ماوث. فدرولينج اوف ماوث هو ايضا ساين دايجنوستيك علما للابيجلوتايتس. زين ولو برد بريثينج. زين وتيبيكالي بريفير سيتنج، اكو سيتنج بوزيشن يحبها كل شيء اللي يسمونها سنيفنج بوزيشن او شنو يسمونها ترايبود بوزيشن، اللي هو هذا شكلها. زين انه الماوث مالت او الهيد مالت لايننج فورورد، واوبن ماوث والجو ثراست فورورد. زين الايرواي اوبستراكشن ممكن يصير سيفير خلال اورز، والسيانوسيس وديت ممكن يصير رابدلي اكر، لذلك انا احتاج ايرجنت اندوتراكيال انتوبيشن. لذلك انا هنا حاط ابيجلوتس اسوي له اندوتراكيال انتوبيشن، مجرد انه الشيك هذا ابيجلوتس قبل اسوي له انتوبيشن. زين اللابوراتوري اند ايميجينج ستاديز لاترال، طبعا اللوكوسايتوز راح القى عنده باعتبار هي بكتيريال انفكشن، والاكس راي اللي اسويه للنك تكون لاترال مو اي بي، وراح اشوف انا الثم ساين اللي هي هاي الثم ساين باللاترال اكس راي فور نك. زين مو اي بي، خاف يغلطكم، وعلى عكس ذيك الكروب اللي تكون بها اي بي. زين swelling of the area epiglottic fossa. المهم هي باللاترال اوديوجراف اللي هو الثم ساين، واللوكوسايتوس ممكن يكون موجود، بينما بالكروب غالبا ما موجود لوكوسايتوس. زين التريتمنت اوف ابيجلوتايتس، اول شيء الايم مال التريتمنت مالتي انه احافظ على الايرواي تكون بيتنت. شلون؟ اول ما اجاني شكيت عنده ابيجلوتايتس اسوي له اندوتراكيال انتوبيشن. زين ما قدرت اسويها، يعني difficult ان اسوي اندوتراكيال انتوبيشن، فاسوي له تراكيوستومي، ويا ان هذني هاي انطي اي في انتيبايوتكس، وموستلي انطي اللي هو ثيرد جنريشن سيفالوسبورينز باعتبار اللي هو يشتغل عليه اكثر شيء، مثلا سيفتراكزون جماعه سيفكزيم وهاي. زين البكتيريال تراكيايتس اللي يسببها طبعا هي رير بات سيريس بكتيريال انفكشن، يسببها اللي اكثر شيء يسويها ستافيلوكوكس اوريوس ستاف تراكيايتس. زين سوبر انفكشن ممكن يجي وياها يعني فوق يعني اكو واحد في المريض عنده فايرال كروب وجت وياها شنو بكتيريا اللي هي ستاف اوريوس. زين بالاطفال اللي عمرهم تجاوز 3 سنوات ايضا هاي فيفر تبدي، وجراجوال بروجريسيف سترايدر، وايرو اوبستراكشن ممكن يصير سيفير، والالنس سيموليت الابيجلوتايتس. يقول لك هاي تشبه الابيجلوتايتس. زين بس الدرونينج غالبا ماكو، الفيفر هم تمام موجوده. زين بس يقول لك اني اقدر اسوي له هنا يعني هنا انه بميز بمن باللاترال اكس راي اللي هو راح ما القي الثام ساين، واذا ما لقيت الثام ساين انا اقدر بالدايركت لارنجوسكوبي اقدر اشوفه الابيجلوتس وراح تكون نورمال ابيجلوتس، بينما بالابيجلوتايتس ما اقدر اسوي له دايركت لارنجوسكوب. ليش؟ لان راح ممكن يصير مور لارنجيال سبازم او لارنجيال سبازم، او ممكن حتى لارنجيال سبازم عفوا، ويصير مور ديسراس اسباتري ديسراس. زين التريتمنت هنا طبعا هنا اكو لوكوسايتوسيس ايضا بالتراكيايتس، والتريتمنت مالته يكون سبورت. زين يعني اللي هو يعني الكول اير او هيوميديفايد اير، وياها الاي في انتي بايوتكس. زين هسه انا راجع حاجه عن تريتمنت مالت اللانجوتريكا برونكايتس اللي هو الكروب. طبعا اني
انطيه التريتمنت مالتك مايلد مودريت وسيفير كلها اعطيها اورال اور انترا ماسكولار ديكساميثازون. هذا راح يفيد، راح يقلل لنا السيمبتومز، راح يقلل الهوسبيتاليزيشن، وراح يقلل لنا الهوسبيتال ستيز. زين الديكساميثازون فوسفيت اللي هو العلاج اللي انطيه، اللي الجرعه مالته 0.6 to 1 ملغرام بير كي جي للدوز. يعني اذا كان وزنه 10 كيلوات فايش قد انطيه تقريبا 10 ملغرام بالدوز مالتي هاي. اذا احتاجها مره ثانيه ايضا اعطيه 10 ملغرام وهكذا. زين انطيه اياه مره واحده انتراماسكولار وحسب الحاجه مالته، او مو الديكساميثازون فوسفيت، ممكن اعطيه الديكساميثازون بس اللي هو ايضا من نفس الجرعه وانطيه مره واحده اورالي مو انجكتابل. زين الالترناتيف للديكساميثازون اللي هو برينزولون، انطيه الجرعه مالته 2 ملغرام لكل كيلو باليوم، يعني وزنه 10 فقد انطيه 20 ملغرام كل يوم كامل، وقسمه على دوزين او 3 دوزات. زين significant airway compromise انطيه هنا بهاي الحاله اذا كان كل significant airway compromise هذا بالجروب فانطيه الروزل راسيميك دي اند ال ابنفرين. هذا فنوع تقريبا مثل الانهيلر، هذا الكورتيكوستيروز اللي يعطونها لجماعه الازمه. زين هذا راح يفيدنا، راح يقلل لنا اللارنجيال اديما او سبجلوتيك اديما اللي هي بواسطه الفازو كونستركشن اللي راح يسويه، والتمبرالي راح يسوي لنا بروديوسينج مارك clinical improvement. زين clinical should be عفوا children should be kept as a calm، لازم اخليه calm على مود يقلل الريسك مال السترايدر. يعني هذا او بالجريد 3 قلنا ممكن شنو ويا البتشي ويا الحركه ويا الروتيشن ويا الانشيس مالته راح شنو يزيد السترايدر مالته اكثر والريسبيراتوري ديسترس. فانا شنو احاول ان اخلي هذا التشيلدرن كام. زين minimize forceful inspiration. الكول موست اير administered by face mask، هذا طبعا الهواء او الهواء البارد او البخار او اي شيء راح شنو او الهواء يعني الهواء الرطب راح شنو كله راح شنو باي حاله هو يفيد، باي حاله هو يفيد. زين على مود يقل يمنع عنا الدراين اوف ذا secretions around the larynx، يعني السكريشنز داير ما داير لانكس ما تجمد. زين الكومبليكيشنز مالت الكروب والموست كومن كومبليكيشن مالته اللي هو فايرال نيمونيا تصير، وبكتيريال تراكيايتس ممكن قلنا هي بكتيريال تراكيايتس تجي كسوبر امبوزد انفكشن وهي الفايرال. زين البروجنوسيس مالته والبريفنشن، البروجنوسيس هو اكسلنت. زين 5% فقط يعني ويروح 5 ايام، خلال 5 ايام يروح. والبريفنشن ما له فاكسين، فالبارانفلونزا فيروس هو المسبب مالت الكروب ما له فاكسين، فالبريفنشن مالته مو هالقد تمام. حد هنا تنتهي المحاضره، ان شاء الله تكون واضحه وشكرا وثمان الله.